السلام عليكم خوت، بخير اموركم عاليه. كما كتشوفوا غبرت عليكم بزاف، سمعوا لي داكشي خارج على الاراده ديالو، فهمتيني. واحد المشكل مهم حيدناه. كما كتشوفوا هادو لي روسول ديال الستيكات ديال القدام، هادو ملي كيضرب الموطور واحد المده بزاف ولا كنتي كتخدم به بزاف في النهار، لي روسول كيموتو، فهمتيني. كيولي الكادبو كتركب عليه كيعود، شتي كتركب عليه كيعود حتى لتحت، كيولي نقيس لك في الكادبو بلاصتو. غتشوفو معنا اليوم غنبدلوهم، كيفاش غتزيد الزيت غنديرو، نوريكم كيفاش غتزيدو الزيت فيهم. الا كانوا الموتيسور عندك القدام ما كيكاليش على لي دودان شي حاجه، خاصك تقلب هادو الراسول، تقلبهم. ولا الا كانوا ماتوا تبدلهم. كما غتشوفوا معنا هادو دي 96 هما، نتمنى يبان لكم 96. هذه ماركه مزيانه على ما كاين. خليكم مع الفيديو كيفاش غنفرتكو الكادبو القدام، هاد السيبورا نحيدوها، ونوريكم واحد الحاجه واحده اخرى هنايا كيفاش تخدموهم بسينيال. داكشي غنوريه لكم كامل. مرحبا، انا نرجع عندكم بعد ما نفرتك هاد السيبورا ونحيد الكادبو. كما كتشوفوا من بعد ما رجعنا لكم فرتكنا الكادبو قدام، هانتوما. دابا غنحلوا هاد البولونات هادو، هما اللي كيكونوا فوسطهم. هاد الرسولات تيكونوا فوسطهم هادو. انا غنرجع لكم بعد ما نحط الشيفون داكشي يكون فيه الزيت باش نقيه، باش يكون داكشي ناضي. انا غنحيد داكشي ونكون معكم. اي حاجه راه غنوريكم كيفاش تحلوها. حيدوا الكادبو، راه تحيدوا بهذيك الطريقه. ها هو حطيتو هنايا حيت راه ندوز فيه لي ليد ديال السينيال كيسينيو معاه. انا غنحيد دابا، نحيد هاد الستيكات حتى هما، ولا غنحلهم من هنا باش نخدمو. من بعد ما رجعت لكم الخوت، هانتوما حليتهم وجبت كارطونه. عرفتي علاش؟ حيت الزيت هانتوما كيف غتلاحظوا معايا غطلع نوريك عليه غيهود. حسي هادو كانوا ناشفين، شفتهم كما كتشوفوا معايا. هاهي الزيت دابا، هاهي شفتو معايا الخوت. هادو هما اللي مع المده كيتكالوا. الا قارنا هادوك مع هادو، شوفوا الخوت، هانتوما كما كتشوفوا كنقارنوا هادو مع هادوك. كيبان لكم الفرق ولا ما كيبانش لكم؟ شوف هادو كيفاش تجمعوا، شوف بين الرسول والرسول تجمع. وشوفوا ليا مع هادو مازالين يلا يتقادو عاوتاني نخدمو بهم، يطلع داكشي ناضي. وحتى الموتور غيولي مهزوز من القدام، ميبقاش متكي اللور بزاف. فهمتوني؟ حيت الا كان متكي بزاف تيكون واحد الجهد والثقل ديال دو بلاص تيكون اللور. تقد لا ضربتي لا قدر الله ضربتي بلوميان وكسيريتي عمرتي عليه قد يتهز بك الموتور كابريوك. هذا ما كاين. من بعد ما نقاد اليوم ونخوي هاد الزيت هادي اللي كاينه هنا، غنخويها كامله، نشوف واش كاين شي سيبو هنايا، نحلها نخويها كامله وما تبقاش هاد الزيت. حيت الزيت كي ولات الزيت كيولي حرشه ولا ما كاين. من بعد ما نرجع لكم نحيد هادشي نطواييه
نرجع لكم. وكاين اللي غيحيد البونون ديال 13 يحلهم، ها هو سيرو ديال 13 يحلهم جوج ويهبطهم ويحيد الرويضه كاع. لا بغا يحيد الرويضه يحلهم ويحيدهم ويخدم على خاطر، يحيد هاد الستيكات هادو يحيدهم ويخدم على خاطرو ويردهم عادي. انا بغيت نخدم خدمه شويه مسربيه، غنسد لهم العبار، غنخويهم من هنا وغنشد لهم العبار نعمرهم بالزيت ونركب الرسولات وغنسد. بالنسبه لواحد ما عارفش راه يحيدهم احسن، يحيدهم ينطوايهم. وبالنسبه للزيت حتى يركبهم بحال هاد الطريقه، غير يركبهم فهمتوني، يركبهم احسن ويدير الزيت عاد يطلعو. هذه طريقه حتى هي مزيانه، هذا ما كاين. كما رجعنا لكم الخوت دابا، هانتوما كتشوفوا الرسولات فين ولاو. بالنسبه للزيت راه كديرها حتى دابا غدير الزيت، تقدر الزيت تعمرو حتى يعمر الزيت من هنا، عارفين ديك التخبه غتعمر الزيت حتى تبان لك الزيت تقل حتى هنا. هذيك الساعه انا نرجع لكم باش نوريكم كيفاش الكماله، حيت انا كنخدم دابا غير بيد وحده، كشاد الكاميرا غير بيد وحده. انا نهز ندير الزيت بعدا ديك الساعه ملي نهز الرسول غنوريكم كيفاش طالع. بعد ما رجعنا لكم الخوت دابا، هانتوما اللي بان لكم شوف الزيت واش غتبان لكم. الزيت شوفوا كيتبان لكم هكا دابا راه مزيان. الا بانوا لك الزيت عامر هانتوما تحركوا بحال هكا باش تهود الزيت مزيان. دابا مزيان شوف هادشي ناضي. دابا هذا هو الزيت ديالو، ميبقاش تزيد شي حاجه ديال الزيت. دابا راه كلشي ناضي، غنسدو هاد الغلاقات وغتشوفوا كيفاش غيكون الموتور، كيفاش غيوقف معايا. كونوا معايا دابا هنا كملوا الفيديو باش تفهموا كلشي. من بعد ما رجعنا لكم الخوت، هانتوما كتشوفوا داكشي ناضي كناضي. هانتوما داكشي بستيكي. المهم هي كل عصا معاك بحال دابا بحال جديد، فهمتيني. الفرش بحال ستيكات بحال جديد. دابا غيدريس يتروداو مزيان فهمتوني مع جديد الرسول يتروداو. والزيت راه نقصتها شويه بالشوكه، نقصتها على قبل الرسول باقي جداد. هذا ما كاين. هانتوما داكشي انا طويوه غردو داكشي وغنقول لكم شنو زدت. السلام عليكم خوت، بخير هانيين. هانتوما كما كتشوفوا السلوكه اللي قلت لكم قبيله علاش خارجين، ها هو علاش خارجين كيكون كيجا داكشي ناضي كيجي. وين هنا هذا الضو بروجيكتور كما كتشوفوا. البولات C50 مازال في الصانيه كيكونوا ديك اشكات، تيكونوا اشكات زوينين. ولا كاينه بوله فرفاره. بالنسبه لهاد البوله كتعجبني علاش خديتها هادي، علاش خديتها عجبتني حيت فيها الفار. ها هو الفار، شوف الفار ديالها كي داير مزيان، داكشي مزيان. هذا ما ايوا هذا ما كاين الخوت. الفيديو ديالنا غيكمل هنايا من بعد ما نرجع الكارطيرات ديالي. المهم من بعد اللي كان بريبارا ولا يلا بريبارا شي مرة شنو يدير ماشي يفورسي
ما يفورسيش وتكون الماكينه بارده. شتي شنو وقينا. انت مره هاد البولونات زيرهم شويه، نص دوره ولا 4 دورات ولا ما كاملاش، المهم زير شويه حيت قد يكونوا مع المده ماشي تزيار ديال الماكينه كتجي بالبرد، كيزيروش بالبرد كما كتجي الماكينه في الاول كتجي مزيره نيت، راه على حل الماكينه كي لحظه. اما دابا مع الماكينه الا بدلتي لها السيلان كيلاص داكشي مع المده غتزير، ما خاسر والو. كونترولي بساروت 10 ماشي تزير نيت وتكون الماكينه سخونه، لا حتى يكون الموتور بارد الصباح ديماري الصباح زيرو، شوفوا واش مرخوف ولا شوفوا واش مرخوف، ماشي تزير كاع باش ما يتصوتاش لك الجوان كيلاص. هو السبب ديال الصوتيه ديال الجوان كيلاص هو التزيار. هذا ما كاين الخوت. والفيديو هنا غيسالي من بعد ما قادينا ستيكات ديال مونتيسور القدام، خدينا ليه روسول وركبناهم ليه. شوف دابا الموتور كي ولا وقفوا، يا سلام. دابا تقدر تركب دو بلاص ولا تفراني في شي حدوره ما يهودش بك الموتور كامل، يبقى شاد معاك التوازن ديالك تبقى شاد. هذا ما كاين.